G شحال كتساوي H moins TS. Alors si la transformation ديالنا donc si la transformation est se fait d'une manière isotherme, une unité constante, donc il a quantité constante. شنو كيعني هادشي؟ أنني إلا دخلت لا ديريفي دي جي غندخلو على H تي كونستونت دونك كنخرجها على برا تعطيني موان تي دي اس تو سامبلومون. وبالتالي إذا دخلت لانتيغرال من الأن لدو من الأن لدو donc qu'est-ce que nous allons trouver? Nous allons démontrer que l'intégrale ديال dg هو delta g. L'intégrale ديال dh هو delta h. L'intégrale ديال ds هو delta s. Donc moins t delta s tout simplement. فوالا دونك هذه هي العلاقة الرئيسية اللي جمعت لي ما بين ثلاثة ديال لي فونكسيون ديتا. لونطالبي دونك الأولى اللي تعرفنا عليها سي لونطالبي العادية واللي عرفناها اون شالور كيو ا بريسيون كونستونت. الجوجة هي اللي عرفناها بلونتروبي، والثالثة هي اللي عرفناها ب لونطالبي ليبر. دونك هذه الحالة الأولى. الحالة فوقاش صحيحة؟ سي لا تمبيراتور اي كونستونت حتى لا بريسيون خصها يكون كونستونت. مي ايماجينو في الحالة اللي ماشي البريسيون ني با كونستونت ولا لا تمبيراتور، دونك الحالة الثانية لا تمبيراتور اي ني با كونستونت. دونك في هذه الحالة شنو غنلقاو؟ جي ايكال اش موان تي اس. cela veut dire que d de g هي d de h moins d ديال اش ديال تي اس. دونك شكون هو لا ديريفي ديال جوج ديال لي فونكسيون؟ دابا هنا لا تمبيراتور ني با كونستونت، دونك كتولي عندنا دي جي ايكال دي اش موان تي دي اس moins donc STT. Donc l'enthalpie G est utilisée pour prévoir comment évoluera un système d'application aux réactions chimiques. Donc هنا غادي نشرح هاد الفقرة هادي غادي نشرحها في واحد الشيما بسيطة. دونك إلا عقلتو هنا فقط ندير رابيل باش أن أ مع بي يتفاعلوا وتوقع ليا اون رياكسيون شيميك ويعطيوني سي، خص يتحقق ليا واحد الشرط. شنو هو هاد الشرط؟ هاد لي رياكتيف خص كتكون عندهم واحد الطاقة بدئية سميوها جي انيسيال، ولو برودوي كتكون عنده واحد الطاقة نهائية هي جي فينال. سي بون. دونك كنعرفوا أن الكون في اتجاه البحث عن الاستقرار. on recherchons toujours كلشي كيفيزي لا ستابيليتي. سي بون. يعني كاع لا ناتور كل حاجه كتقلب على انها تمينيميزي الانرجي ديالها. الماء ما عمركم شفتوه شاد طلع، ديما شاد الهبطه، ديما كيقلب على الاستقرار. دونك جي فينال دونك باش يكون عندي استقرار نورمالمون باش نقنع ان التفاعل هذا يوقع ليا في لو سونس ديريكت، يعني يمشي ليا في المنحى المباشر وما يرجعش ليا في المنحى غير مباشر، يعني ما يمشي ليا في الان وما يرجعش ليا في الدو. خاصني اوتوماتيكمون شنو؟ خاص واحد الشرط رئيسي، خصني نقنع السيستم ان الحاله النهائيه غتوفر ليه واحد الاستقرار كبير، يعني الجي فينال خصها تكون صغر من الجي انيسيال. سي بون. الوغ الا كان الجي فينال صغر من الجي انيسيال سولا فو دير كو الجي فينال موان جي انيسيال خصها تكون انفيريور ا زيرو. الا كان الجي فينال موان جي انيسيال انفيريور ا زيرو سولا فو دير كو دلتا جي كيفاش غتكون؟ دلتا جي خصها تكون نيجاتيف. دونك اون فوا كنلقى دلتا جي نيجاتيف كنعرف بان لا رياكسيون ترانسفورماسيون اي بوسيبل. Bien sûr, dans le sens A. Et il est impossible dans le sens 2. يعني le sens 2 ما خدامش. alors في هاد الحالة غادي نعطيكم واحد ريزومي.
بحال ديك الدلتا ديال الباك ديال المعادلات من الدرجة الثانية. دونك دلتا جي عندها 3 د الحالات، يا إما صغر من صفر، يا إما كتساوي صفر، يا إما كبر من صفر. ألوغ إلا كانت صغر من صفر كنقول أن لا ترانسفورماسيون بوسيبل، إلا كانت كتساوي صفر يعني عندي إكيليبر، إلا كانت كبر من الصفر كنقول أن لا ترانسفورماسيون إلي امبوسيبل تو سامبلومون. دونك بوسيبل كنقصدو بها أنها irréversible غير قابلة للعكس. إكيليبر كنقصدو بها ريفيرسيبل يعني قابلة للعكس، كتمشي وكتجي. امبوسيبل يعني ميمكنش السيستم ايفولوي في هاد لو سونس. وهادشي علاش قالنا أنه كتمكننا أننا نتنبؤو بريفوار كومون ايفولويغا، كيفاش غادي يتطور ان سيستم. Donc on peut définir pour cette réaction delta H de réaction et delta S de réaction et par suite donc كنحسب هادي وكنجمعهم tout simplement هنا بديك العلاقة الشهيرة G égale H moins TS T delta moins TS tout simplement. Donc delta G qui delta H moins T delta S. Cas c'est si delta G est supérieur à 0, la transformation est thermodynamiquement favorisable. Imaginons واحد السيد كاين في المغرب، واضح ياك، او ماروك، بغا يدير اون ترانسفورماسيون لاش باغ اكزومبل اون ترانسفورماسيون لالماني مثلا. دونك على حسب هاد السيد هذا الا لقى الاستقرار ديالو في المانيا مزيان فراه غادي يدير مشيه بلا رجعه. سي بون، ها مشيه بلا رجعه. يعني هاد السيد هذا كانت عنده واحد الطاقه في المغرب سميوها جي ان، في الالمان عنده واحد الطاقه جي دو. دونك بويسكو هاد السيد هذا كيقلب على الاستقرار يعني خصو يقلب انه يمينيماليزي الطاقه ديالو سامبلومون. دونك خصو ينتقل لواحد ليطا اللي كتمكنو من ستابل. دونك خصو ينتقل لواحد ليطا كي بيان سور ستابل. بيان سور ما فكر انه يمشي يخوي المغرب ويمشي للبلاد الغرباء الا وراه كان في المغرب انستابل. سي بون. دونك لي سيستيم سبونطانيمون يعني العفويه والتلقائيه ان لي سيستيم كي ايفوليو من واحد ليطا انستابل لواحد ليطا ستابل. هاد لا ترانسفورماسيون كتسمى سبونطاني. سي بون. دونك بويسكو السيستيم انتقل ليا من واحد ليطا ستابل لواحد ليطا انستابل، cela veut dire que هنا كانت عنده واحد لينيرجي جي 1 وهنا جي 2. مي شنو كنلاحظوا شكون اللي غتكون انفيريور بويسكو هادي ستابل يعني لينيرجي ديالها غتكون صغيره. دونك جي 2 كتكون صغر من جي 1. سي بون واضح ياك. الوغ بما ان جي 2 صغر من جي 1 فهذا كيعني ان دلتا جي اللي كتساوي جي 2 موان جي 1 كيفاش غتكون الاشاره ديالها تكون سالب. Et donc هنا امتى كنقول ان لا ترانسفورماسيون il est possible c'est toujours lorsque delta G est négatif. Donc delta G est négatif, cela veut dire que la réaction est thermodynamiquement possible. C'est bon, thermodynamiquement possible. C'est bon. En plus de ça, on peut dire que la transformation elle est irréversible. شنو نقصدو irréversible يعني غير قابلة للعكس، يعني كتمشي في واحد المنحى وما كترجعش للور. irréversible يعني c'est une transformation qui est spontanée. واضحة حسناء s'il vous plaît؟ إكرام، أمل، c'est clair؟ واضحة أستاذ واضحة. ملي نفرض دابا هاد السيد هذا أو ماروك بغا يمشي لواحد الدولة أخرى، مثلا نقولو شي بيي
المهم نقول واحد الدولة اكس ما نسميوهاش. هاد الدولة اكس الا مشى ليها غادي ينتقل لواحد ليطا انستابل. cela veut dire que غادي يمشي لواحد ليطا مثلا نسميوها جي 3 في هاد المنحى. دونك est-il possible انه يمشي لواحد ليطا اللي هي دابا هو راه ديجا هنا انستابل، دونك هنا غادي يكون بلوز انستابل. دونك شكون اللي غيكون كبير؟ ما حد لانستابيليتي كتزاد، جي كتزاد، عقلوا عليها. جي l'enthalpie libre augmente, cela veut dire que la stabilité diminue. Et donc l'instabilité augmente. Et donc l'instabilité هي l'énergie النسبية، هي ما نطلق عليه اسم الطاقة. Donc l'énergie augmente tout simplement. Donc automatiquement إلا غينتقل لواحد ليطا بلو انستابل، يعني أن في هاد الحالة غنقولو أن جي 3 غادي تكون كبر من جي 1. Est-ce que la transformation est possible de Maroc vers le pays X? Donc غادي نحسب tout simplement l'état final moins l'état initial. Donc G 3 moins G1 sera un signe positif. Signe positif, cela veut dire que delta G est positif. Delta G positif يعني réaction impossible. C'est bon? Mais l'Infred السيد بغا يمشي مثلا لواحد البي واحد اخرى، واحد البي ا لواحد البي بي، وعنده نفس الاستقرار. هنا جي 1 وهنا جي 2 وجي 1 كتساوي جي 2. يعني في هاد الحالات تساوي راه لاحظتوا راه بحال باش تعقلوا عليها جي 1 كتساوي جي 2 راه بحال قلتو ايكيليبر، يعني بحال هنا با دو بروبليم. يعني ان تو سامبلومون جي 1 كتساوي جي 2 هذاك يعني ان دلتا جي كتساوي 0. دونك دلتا جي كتساوي 0 كتعني انه عندي واحد ايكيليبر. فوالا. Est-ce que c'est clair maintenant? C'est bon? Oui, monsieur, مفهوم. Oui. فوالا. قبيله درت لكم واحد الخططه اللي كنلخصوا فيها هاد الحالات كاملين اللي ممكن يكونوا. قلنا ان دلتا جي عندها ثلاثه الحالات. صغر من الصفر يعني كيكون عندي سبونطاني يعني irreversible، يعني كنمشي من ا ل بي بلا ما نرجع ل ا، يعني كنلقى الاستقرار ديالي في بي. باغ كونطخ الا كانت عندي دلتا جي كتساوي 0، هنا شنو كنقول ان لا ترانسفورماسيون est non spontanée، c'est-à-dire qu'il est réversible. كتمشي وكتجي، يعني كنمشي ل A وكنرجع ل B. باغ كونطخ الا لقيت دلتا جي على كبر، دونك كنقول impossible، réaction qui est thermodynamiquement impossible، يعني في حدود الانرجي اللي عندي ما يمكنش نحددها، ما يمكنش توقع، لان ما يمكنش السيستم ايفولوي لواحد ليطا اللي هي انستابل، يعني toujours en cherchant la stabilité.